عرفت كي درت، لقيت راسي في يوتيوب، ولكن décidé انني ندير هاد la vidéo في يوتيوب. يقدروا يكونوا des vidéos واحد اخرين، mais نحاولوا اننا نركزوا على الموضوع ديالنا. انا جديد في la salle، يلاه دخلت النهار الاول ديالي، شنو غادي ندير بالعقل اللي عندي دابا باش نقد انني نبني واحد الفورمة اللي تكون مزيانه en évitant داك les blessures اللي كيوقعوا الاغلبية فيكم اللي كيكون يلاه débutant؟ دخل débutant ما كانيش بها شي واحد اللي فهمتي يلاه البارح دخل la salle، كنعني بها شي واحد اللي 5 سنين 6 سنين هو كيتريني، مازال ما وصل لل résultat اللي كيقلب عليه، و surtout ما كيخدمش ثلاثة الحوايج اللي مهمين، كيديرهمش بطريقة مزيانه: النعاس، الماكله، l'entraînement. هادو هما ثلاثة الحوايج اللي عندنا مهمه، الا كنتي كطبقهم مزيان غتوصل للنتائج ديالك. نرجعوا للموضوع ديالنا. دخلت la salle النهار الاول ديالي، شنو غادي ندير؟ واش غادي ندور على les machines كاملين؟ واش غادي نمشي نشري الروز والدجاج؟ واش نشري l'acajou، l'avocat، ولا غادي شنو غادي ندير بالضبط؟ اول حاجة غادي ندير normalement هي غادي ندخل la salle، غادي نحاول انني نبدا ب des séances de cardio، نحرك les muscles ديالي ديال le corps. موراها نقد نمشي ندير un exercice. هذيك الدور على les machines صحيحه من واحد الناحيه، دير un exercice par groupe musculaire. نقد ندير half body، مرة نخدم الفوقاني ديال le corps، مرة نخدم التحتاني ديال le corps. ولكن باش ت accompagner هذا الشيء وتمشي بواحد الطريقة مزيانه، وحنا هنا كنركزوا على la partie ديال l'entraînement، غادي نمشي نقرا شي كتاب اللي يكون كيهضر على l'anatomie musculaire ولا biomécanique، كيفاش كيتخدموا les exercices، كيفاش دايرين les fibres musculaires ديالنا. ملي كتجي تخدم l'incliné ما غاديش تمشي تخدمو هكا بهذه الطريقة هذه وتبقى كتعوج في كتافك وتبليسيهم وتصدق عاوتاني خارج في السيمانة الاولى ولا الشهر الاول ديالك ب des tendinites. غتحاول ما امكن انك تفهم بان les fibres musculaires هابطين عندنا ديال الصدر بهذه الطريقه، حيت نهضر عليهم حيت هي الاغلبية فين كيغلطوا الناس، هابطين بهذه الطريقه. donc ملي كتجي تخدم خصك تتبع la trajectoire ديال داك les fibres musculaires ديالك. donc يديك خصهم يكونوا بحال هكا، ماشي بحال هكا. الكود كيكون متبع ديك la trajectoire، كترسم واحد الخط. donc ندوزو لحاجة واحدة اخرى اللي هي la biomécanique. غادي تحاول تشوف كيفاش les exercices كيتخدموا. غادي ننصحكم بواحد الكتاب غنخليه لكم في ال description ديال Frédéric Delavier، راه فابور، تقدروا تلقاوه، نحطو لكم في ال Drive. كيهضر على l'anatomie musculaire، كل fibre musculaire كيفاش داير، كيفاش ممكن تخدم les exercices و les différents exercices اللي كاينين في la musculation. انت حاول ديما انك تتبع داكشي بال feeling ديالك، حس ب l'exercice واش خدام مزيان ولا لا. شتي شي exercice شكيتي فيه ماشي هو هذاك، كتدخل اليوتيوب how to وكتكتب السمية ديال l'exercice، كتحاول تشوف داك l'exercice كيفاش كيتخدم. حنا دابا هضرنا على la partie ديال l'entraînement، ولكن قبل ما ندوز la partie ديال الماكلة نهضر على ال cardio. الاغلبية soit كيكون رقيق soit كيكون غليظ، دخل la salle كيركز على ال cardio، ما كاين ال cardio كل نهار بزاف بزاف، راه ماشي هو الهدف ديالك. انت دخلتي باش تزيد ال muscle، كنتي غليظ ولا رقيق خصك ال muscle، ما خصكش دير ال cardio. علاش؟ الا كنتي غليظ، كل ما زدتي les muscles في الذات ديالك كل ما le métabolisme ديالك غادي يكون plus accéléré. كل ما عاوتاني كنتي رقيق وزدتي ال muscle ديالك، bien sûr que هذاك هو الهدف ديالك، donc d'office خصك تزيد ال muscle. mais حنا كنهضروا surtout على واحد غليظ اللي كيبقى مركز على ال cardio. ال cardio كتخدموا للقلب ديالك، كتخدموش باش تنقص الشحمه. دير ديما في راسك هذه القاعده، parce que حنا ندوزو على كيفاش دير تنقص الشحمه. OK، ندوزو للماكله. الماكله، يلاه البارح قبل ما تدخل la salle و décider انك تبدل راسك، كنتي كتاكل ماكدو، KFC، تخربيق، فهمتي، اللي دازت قدامك تضربها، المرقه، les pâtes، اي حاجة كتجي فهمتي قدامك بسم الله. ولكن دابا انت انسان ذكي، خديتي قرار انك تبدل راسك وما تبقاش تاكل اللي كان وتهلا في الصحة ديالك، surtout الصحيحه. عاد كنشوفوا الفورمه، والصحيحه كتعطي الفورمه، والفورمه ماشي هي ديما الصحيحه. هادشي غنهضروا عليه في فيديو واحد اخر. دابا غنحاول انني نعطيكم معلومات اللي غادي يفيدوكم ك débutants. ماكله، غنحاول نمشي نشوف كاين ثلاثة الانواع في الماكله: كربوهيدرات، دهنيات، والبروتينات. كربوهيدرات كيكون فيها السكريات المعقده، السكريات اللي كتكون سريعه. دهنيات حتى هي فيها الدهنيات اللي كتكون فيها l'oméga 3، l'oméga 6، l'oméga 9. وبالنسبة للبروتينات، حيوانية ولا نباتيه. غادي ندوز عليهم دغيا دغيا وغادي نعطيكم خلاصه القول. في البروتينات 80% خصها تكون حيوانيه، حيت هي اللي فيها assez ديال الاحماض الامينيه، هي اللي فيها الاحماض الامينية الكافيه لل corps ديالك باش انه يقدر يديفلوبا مزيان وي récupérer. وواحد 20% غادي تجيبها من البروتينات اللي كتكون نباتيه. ثاني حاجة هي ما يحملونيش دوك النباتيين على هذا الهضره، ولكن كل واحد يشوف الصحة ديالو ويديها في راسو. حاجة ثانية اللي غنهضروا عليها هي القضية ديال الدهنيات. بالنسبة للدهنيات غنمشيو ديما نركزوا على الاوميغا 6 و 3. 9 راه كتكون في الاغلبية ديال الدهنيات اللي كتكون مشبعه. اوميغا 3 والاوميغا 6 تلقاهم الاغلبية بحال دابا الشكل ديال الزيت البلديه، غتلقاهم كي بحال دابا في داك l'huile de tournesol حتى هو تتكون فيه. تقد تلقى الاوميغا 3 مثلا في الدهنيات اللي كتكون في l'avocat، في الحوت، تاكل الحوت تلقاه تما، تاخذه في الكركاع، اللوز، pistache، et cetera. cetera et cetera. ندوزو دابا للقضية ديال السكريات اللي بزاف الناس كيخافوا منها. السكريات كاين السريعة وكاين البطيئه، جوج بحال بحال. باش نهضروا من خلاصه القول، الفرق بيناتهم حاجة واحده، هو انه ملي كتدخل الذات ديالك الانسولين، هذا واحد الهرمون بحال تعتبرو ساروت كيحل الخلايا باش كيجرد داك الشيء اللي دخل ديال السكريات، وباش يرجع لك ديما المعدل ديال السكر اللي كيكون عندك في الدم، الغرام 0.9، كل واحد على حساب الذات ديالو. donc هاد الانسولين ملي كتعطيها السكريات اللي كتكون سريعه، كتطلع دغيا وتعاود تهبط، وهاد الطلعة دغيا وتعاود تهبط، هاد كيتسمى spike ديال الانسولين. شنو كيدير؟ المشكلة ديالو كيجيب لك التعب من بعد ما كتاكلهم، وما كيخليك تحس براسك بانك ما شبعتيش، donc مازال محتاج السكريات، اللي كيخليك في الاخر انك تخرج على الريجيم ديالك. donc حيت مازال فيك الجوع، غادي تزيد تفوت السعرات الحرارية اللي خصك. بالنسبة للسكريات اللي بطيئه، علاش كنركزوا عليها؟ السكريات اللي بطيئه بحال دابا شكل الخبز complet، ولكن انت تقلبوا في جوجل وتعرفوا التقسيم ديال السكريات البطيئة والسكريات السريعه. ولا بغيتو تعرفوا هذا الشيء، قولوها لي في commentaire باش نفصل لكم كل حاجه. السكريات البطيئة باش مزيانه؟ هي spike الانسولين كيكون ثقيل على la réponse ديالو، كيطلع بشوية وتيهبط بشويه، اللي كيخلينا اننا نحسوا بواحد الشبعه في واحد المدة اللي كتكون طويله. وثاني حاجة هي ديك l'énergie كتبقى مفرقه بطريقة مزيانه، وما كتحسش بالتعب مورا ما كتاكل داك الكربوهيدرات. bien sûr كاين واحد شوية ديال التعب، c'est normal، ولكن ملي كنجيو نقارنوه مع السكريات اللي كتكون سريعه، ما كتكونش نفس الحاجه. donc درت لكم على les macronutriments كيتسموا هادو، ولكن هاد les macronutriments كل وحده كتمثل واحد ال calories. السكريات والبروتينات بحال بحال، 4 kilocalories. بالنسبة للدهنيات، 9 kilocalories في كل غرام، donc ديما كنهضروا بالغرام. donc كيفاش دير تقسم هذا الشيء، غنهضروا عليه في فيديو ان شاء الله واحدة اخرى باش تسهل عليك الامور. ولكن علاش شرحت لك هذا الشيء؟ باش تمشي تشوف شنو هما السكريات المزيانه نولي كناكلهم، شنو هما الدهنيات المزيانه نولي كناكلهم، شنو هما البروتينات المزيانه نولي كناكلهم. mais خصك ديما تركز، البروتينات هي اولوية ديالك، كندوزو موراها السكريات. السكريات هي اللي كتشوف كيفاش غادي دير تقسمها على الذات ديالك، وعاد ديك الساعات كندوزو للدهنيات. الدهنيات مهمه، عندك تمشي تقطع الدهنيات يسحب لك بان الدهنيات كتعطي الدهنيات، لا، الدهنيات مهمة للتوازن الهرموني ديالك. وباش نقول كل حاجة اللي كتصلح، السكريات l'énergie اللي كتكون عندك في الذات ديالك باش كتقدريني ودير les activités اليومية ديالك، والبروتينات باش تقدي الاستشفاء العضلي مزيان، و bien sûr يكبروا لك العضلات ديالك اللي راك كتخدمهم في la salle، وكيصلحوا لنا الشعر، الانسجه، بزاف الحاجات. البروتينات مهمة مهمة مهمه، ركزوا عليها. ولكن في الماكله، ال suppléments نهضروا عليه في فيديو واحدة اخرى، علاش انا ما متفقش بزاف على ال suppléments، ولكن كاينين شي حويجات اللي خصنا ندخلوهم بطريقة اللي تكون ذكيه. نجيو لاخر حاجة اللي هي النعاس. النعاس كاين جوج الانواع ديال الناس. كاين الناس اللي ما فاهمش النعاس، كينعس مع 6 الصباح وتيفيق مع 5 العشيه، عنده واحد النعاس مخرب. خصك تفهم ان كاينه واحد الحاجة سميتها ال cycle circadien، ما عرفتش شنو هي بالعربية بالضبط، ولكن غنشرحها لك باش تفهمها. جدودنا كنتي كتسمعهم انهم تينعسوا مع العشاء وتيفيقوا مع الفجر. حنا متبعين الشمس، ملي كتكون الشمس كنكونوا نايضين اننا نخدموا، نقراو، نديروا les activités اللي خصنا normalement نديرو في النهار باش نزيدوا لقدام في حياتنا. ولكن ملي كيجي الظلام، ديك الساعات كتبقى تحس بان كاين واحد التعب وواحد العيا وخصك تمشي تنعس. تما فين كتبقى يتفرز لك هرمون ديال الميلاتونين باش كيخليك تحس بان خصك تمشي تنعس. اغلبية الناس هذا الهرمون ما كيبقاش كيتفرز عندهم بواحد الطريقة مزيانه، بسبب جوج الحوايج: soit la consommation ديال القهوه، soit كتلقاه بانه مستريسي. ونزيدوا واحد الحاجة واحدة اخرى هي les écrans bleus. ملي كتبقى تشوف les écrans ديال التليفون، التلفازه، هذاك الاشعة اللي كتكون زرقاء كتضرب لك في عينيك، كتخليك انك تحس بانك راك مازال في الصباح، بان راه مازال ما طاح الليل. donc الضواوات كنكونوا شاعلينهم في الدار، التليفون شحال من حاجه، في الليل، 1 الليل، 2 الليل، مازال قاد التليفون. النعاس راه كيمشي، ما كيكونش كيتفرز داك الهرمون كيما خصو يتفرز باش انت تقد انك تنعس، و surtout تدخل في النوم العميق اللي مهم بزاف. غادي ندير فيديو على هذه. انا درت لك واحد الدورة شاملة على كل شيء. كاين ثلاثة الساريات، ها الفورمة ديالك. باش الفورمة تقبطها وتبني عاد عليها، خصك ثلاثة الساريات: التغذيه، النعاس ديالك، l'entraînement ديالك. ملي كتجي تحط هذاك على الساس، كتقبط لك مزيان الفورمة وكتطلعها مزيان، كتبقى مسالة وقت. ومن بعد ان شاء الله في واحد الفيديو غادي نهضر معكم بال détail ديال ال détail ديال ال détail على كل partie: نعاس، l'entraînement والريجيم ديالك، باش تقد انت تولي كتعرف كيفاش تاكل، كيفاش تريني وكيفاش تنعس. حتى النعاس مهم. شنو كيقولوا في يوتيوب؟ ما تنساش دير j'aime، abonner، وتبارطاجي مع صحابك. المهم انا تستافدوا، هذا هو اللي عندي مهم. على درت هذا الفيديو في يوتيوب، normalement كنبارطاجيه في انستغرام، mais je sais pas. الا استفدتي حاول انك تقولها لي، نقد مرة مرة ندير des vidéos هكا ونبارطاجيهم معكم. شكرا، تهلاو لي فراسكم.